تخيلي إن كل حاجة ماشية تمام، كله حلو، اهتمام، ضحك، هزار، وفجأة الراجل ده بعد عني. عارفة ممكن يكون السبب إيه؟ 5 جمل بس لو خرجوا من بقك هتبعديه بإيدك. تعالوا كده نشوف الجمل دي. أول جملة: أنا مش محتاجاك أصلا، يعني حتى لو كنت متضايقة خدي بالك الجملة دي بتأذي كرامتك، لأنه هيعتبر الجملة دي إنك شايفاه زيادة وملوش لازمة، فهيقرر بينه وبين نفسه إن يبعد عن حياتك. تاني جملة: كل الرجالة زي بعض. صدقيني ممكن يضحك ساعتها، بس من جواه بيفضل شايلها. يعني لما الراجل يتحط في مقارنة تكون المقارنة دي سلبية بيحس مهما عمل انه مش هينجح. الجملة التالتة: كنت بتكلمني ليه من الاول. الجملة دي فيها اتهام مباشر وبتخليه يحس انه مهتم طول الوقت، فهيهرب بدل ما يبرر. الجملة الرابعة: انت ما عندكش طموح. الجملة دي خلي بالك بتأذي الكل بشكل مش هتصدقيه. يعني لو كان عندك ملاحظة قوليها له بس بلطف، زي مثلا: انا حاسه انك تستحق اكتر من كده، مش تقولي له ما عندكش طموح. الجمله الخامسه: انا هعلمك ازاي تتعامل مع الستات. وهنا الراجل بيحط خط احمر لانه هيحس انك شايفاه طفل مش راجل، وده اكتر احساس اكيد بيكرهه. خدي بالك كمان ان مش كل كلمه بنقولها بتتنسي، في جمل بتهد وتكسر وفي جمل بتبني وتكبر. اختار الجمل الكويسه، اختار الجمل اللي تبني واللي ترفع، علشان الراجل اللي هيكون شريك حياة يختار انه يفضل ويكمل معاك. يا ترى بقى ايه رأيكم في ال5 جمل اللي قلتهم دول؟ وهل في جمل تانية مهمة ولا لا؟ قولوا لي رأيكم.